السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم أعزائي مشاهدين قناة أميرات المطبخ، إن شاء الله تكونوا بخير وصحتكم لاباس وأموركم تمام. اليوم جيتكم بفيديو جديد ووصفة جديدة واللي هي اللحم محمر في la cocotte، يجي بنين وطري وبالخف تحضروه. هنا في المقادير عندي زوج طراف لحم غنمي، حبة بصلة كبيرة مرحية، مغرفة كبيرة زبدة ولا سمن، كركم، ملح، فلفل كحل والرند. هنا في la cocotte حطيت الزبدة تاعي واللحم. انا ما كثرتش زبدة parce que اللحم تاعنا ومن بعد راح تطلق ليدام تاعها. après زدت البصله والتوابل، رايحة نحط فلفل كحل، كمون والكركم، وما تكثروش بزاف، يعني ديروا غير على راس المغرف تاعكم كما راكم تشوفوا. ومن بعد نحط la cocotte تاعي على نار دليله باش يتقلاو مليح. وهنا كما راكم تشوفوا بعد ما تقلات اللحم تاعي مليح، رايحة نبدا نمرق بالماء سخون. الماء ما تكثروش بزاف كيما على بالكم، ضيفوا الماء حتى يولي niveau مع اللحم تاعكم كما راكم تشوفوا. ومن بعد زيدوا ورقة رند ومغرفه صغيرة ملح، الملح يعني عينكم ميزانكم. après حطوا la cocotte تاعكم على نار تكون متوسطه وخليوها تاخذ وقتها في الطياب. يعني هاد la méthode رايح اللحم تاعكم تتجمر مليح وتجيكم بنينه وطريه. وهنا بعد ما طابت اللحم تاعي مليح وتحمرت، شوفوا كيف جات، بقات شوية صوص هكا. بعدا رايحة نزيدها مع les frites ولا مع اي حاجة حبيتو تقدموها مع اللحم تاعكم. انا قدمتها مع البطاطا مقلية، ومن بعد جبت هذيك la sauce تاعنا اللي بقات، زدت حطيتها هكا من فوقها وفوق les frites باش تجي البنه تاع اللحم فيها. ولا تحبوا ديروا معاها الروز مشرشم ولا اي حاجة تحبوها وتكون تليق مع اللحم. وهذا هو الطبق تاعنا تاع نهار اليوم، ساهل وتحضروه بالخف وزيد يجيكم بنين. ان شاء الله يعجبكم، ونتمنى انكم تجربوا هذه الوصفة وتبعتوا لي بارائكم على صفحتي في الفيسبوك اميرات المطبخ ولا في la page انستغرام les princesses de cuisine. ما تنساوش تعملوا لي اشتراك في القناة و commentaire شباب كيما نتوما هكا باش نواصل ونقدم لكم المزيد من الوصفات. دوك ما عليا غير نقول لكم تهلاو في رواحكم ونتلاقاو في وصفه اخرى ان شاء الله.